بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد المرسلين ثم أما بعد. إذا إن شاء الله في هذا الفيديو غنتكلموا على التمرين هذا صغير ولكن فيه بزاف ديال الفوائد إن شاء الله اللي غنستافدوهم بإذن الله. إذا نبداو على بركة الله. إذا la question c'est ou bien on considère la suite U1 définie par U0 égale à 1, 3U1 plus 1 égale à 5, U1 moins 2, U1 moins 1 et V1 égale U1 plus 1 moins U1. Donc la première question, c'est déterminer la nature de la suite V1. La nature, c'est-à-dire est-ce que cette suite est arithmétique ou bien est géométrique. Et dans les deux cas, soit arithmétique, soit géométrique, on a besoin de savoir l'expression de V1 plus 1. Alors, on commence. On a V1 égale, c'est UN plus 1 moins UN. D'où V1 plus 1 égale U1 10 n plus 2 moins U1 10 n plus 1. إذا هنا هذا هو النوع ديال الفيديو اللي كنت وعدتكم بيه غنجيبو إن شاء الله. إذا شنو قلنا في الفيديو السابق؟ قلنا الله يرضي عليكم ملي غنبداو بهادي بزاف ديال لي زاليب هنا كينتابوش. إذا كيمشيو يغومبلاسيو لي U1 بلس 2 وكيمشيو يغومبلاسيو لي U1 بلس 1. هذا خطأ كبير. إذا قبل ما ندير حتى شي حاجة اش خصنا نشوف؟ ولا بدا تركزوا في هذه المسألة هذه إن شاء الله. خاصكم ولا بدا تشوفوا شكون اللي عندي هنا وما كاينش هنا. الوغ شكون اللي عندي هنايا وما كاينش هنا. عادة باش نبدا كنلاحظوا ان U1 بلس 1 كاين هنا وكاين هنا، كنلاحظوا ان U1 بلس 2 كاين هنايا ولكن ما كايناش هنا. يعني ان خاص نحيد غير U1 بلس 2، اما U1 بلس 1 خاصها تبقى. داكوغ. الوغ نمشيو نقلبوا على U1 بلس 2. On sait que 3UN plus 1 égale 5 UN moins 2 UN moins 1. Donc je vais ajouter le plus 1 plus 1 plus 1. D'où 3UN plus 2 égale 5 UN plus 1 moins 2 UN. Alors UN plus 2 égale 5 sur 3 UN plus 1 moins 2 sur 3 UN. Alors je vais remplacer ici. D'accord? Alors Vn plus 1 égale 5 sur 3 UN plus 1 moins 2 sur 3 UN moins UN plus 1. Donc on a remplacé par cette expression. Donc Vn plus 1 égale. Alors, ça donne 2 sur 3 UN plus 1 moins 2 sur 3 UN. Alors, on factorise par 2 sur 3. Ça donne UN plus 1 moins 2 moins UN. Je connais la suite Vn. Donc, Vn plus 1 égale 2 sur 3 Vn. Donc, c'est quoi la conclusion, s'il vous plaît? La conclusion, c'est que Vn est une suite géométrique de raison Q égale 2 sur 3. إذا نتمنى الله تكون ويكون هادشي كلشي واضح. أهم حاجة غير نأكد أو نزيد نأكد عليها قبل ما تبداو الله يرضي عليكم، ديما طرح السؤال شكون اللي عندي هنا وما كاينش هنا، شكون اللي عندي هنايا وما كاينش هنا. هذاك اللي عندي هنا وما كاينش هنا هو الوحيد اللي خصو يتحيد. دونك هذا هو كان البياج الاول في هاد ليكزرسيس. alors نشوفوا deuxième question c'est calculer V1 en fonction de n. خاصني V1 en fonction de n. alors deuxième question c'est exprimer V1 en fonction de n. alors كي غنديرو هادي. Alors, باش نديرو Vn en fonction de n, on va appliquer le terme général, d'accord? D'une suite géométrique. Le terme général, c'est Vn égale à, en général, c'est Vp fois la Q à la puissance هذا moins هذا, n moins p. On va appliquer cette propriété, on trouve que Vn égale à V0 fois Q. La raison, c'est 2 tiers à la puissance n moins 0. Donc, c'est n. On n'a pas la valeur de V0, donc on va chercher le V0. Avec V0 égale, là je crois V0,
je vais remplacer ici 0, هنا 0. اش نلقاو هنا c'est U1 moins U0. Et on a la valeur de U1 ou 2, et 0 est 1, donc 2 moins 1 c'est 1. Donc V0 égale à 1. D'accord? Je remplace et je trouve que Vn égale 2 sur 3 à la puissance n. Voilà. إذا نشوفوا السؤال الثاني. نحاولوا نشوفوا نخليو هذه قدامنا. داكوغ باش نشوفوها إن شاء الله مزيان. ألوغ السؤال اللي موراه الله يستر عليكم. نحاولوا نقادو الورقة باش نستافدو مزيان. السؤال اللي موراه هو déduire UN en fonction de n. Donc هنا بنشوفوا هذا السؤال هذا UN en fonction de n. غنشرحوه إن شاء الله كما يجب. Alors on cherche de trouver UN en fonction de n. UN en fonction de n. Alors كيفاش غنجاوبوا على هذه؟ alors غتلاحظوا معايا مزيان الله يرضي عليكم نعطيكم واحد الشيما باش فيميكم بحال النوع ديال الاسئله تعرفوا كيفاش تجاوبوا عليها. alors UN en fonction de n عندنا جوج طرقان. داكوغ الطريقه الاولى كنشوفوا هاد لا سويت UN est-ce que c'est une suite arithmétique ou bien suite géométrique. كاين suite arithmétique ou bien géométrique كنديروا le terme général. D'accord? Arithmétique, terme général, c'est UN égale à UP plus N moins P. Pour la raison. D'accord? Allez, arithmétique. بالنسبة géométrique, UN égale à UP fois la raison à la puissance N moins P. Très bien. إذا الله يرضي عليكم فيما تلقاو هاد السؤال هذا الله يستر عليكم اش كديروا كتمشي تشوف بعينيك اسكو سي اون سويت arithmétique ou bien géométrique. كانت arithmétique ou bien géométrique غنمشي نديرو لو terme général. Ou on a le cours de terme général. Terme général d'une suite qui est arithmétique, c'est UN égale UP plus N moins P fois R. Ou d'une suite qui est géométrique, c'est UN égale UP fois Q à la puissance N moins P. Alors هنا نشوفوا الطريقة الثانية الله يرضي عليكم ركزوا معايا في دي مزيان. الطريقة الثانية إلا كانت ني arithmétique ني géométrique. ني arithmétique ني géométrique. Alors كيفاش كنديرو؟ alors باش نجاوبوا على هذه خاص ولا بد نتابعوا واحد الحاجه مهمه بزاف. حنا كنمشيو عند في ان كنشوفوا هاد في ان هذه اللي عطاونا في ليكزارسيس اسكو سي اون فونكسيون عطاو هنا اون فونكسيون دون سول سويت. داكوغ او بيان عطاو هنا هذا مهم بزاف هادشي اون فونكسيون دو سويت ou plus. Alors, c'est-à-dire, en fonction d'une seule suite, مثلا on a V1 égale à UN plus quelque chose, un nombre. هنا كنمشي نديرو الشيما. Le schéma كنا درنا اللي هي UN en fonction de V1, V1 en fonction de N, et puis on remplace, et puis on trouve que UN en fonction de N. كنديرو le schéma. Alors, supposons que V1 s'écrit en fonction de deux suites. هنا كنمشي نديرو transformation. D'accord? Alors نعاودو نأكدو شي كنقولو فيه الصباح الله يستر عليكم. إذا قلنا في باب نشوفو هاد السؤال هذا نجاوبو عليه يعني UN en fonction de N. اش كنمشي نديرو دابور كنشوفو واش حنا في هاد الطريق ولا في هاد الطريق هادي. داكوغ كانت arithmétique géométrique كنمشي نطبقو لو terme général فوالا لي بروبريتي. المشكل فين كاين الا كانت ني arithmétique ني géométrique. الا كانت ني arithmétique ني géométrique كنمشي نشوفو لا سويت في ان. ودابا كاين اللي غايقول لي وا مسيو حنا سولنا على UN انت كتقول لي في ان. وي كنشوفو في ان هي اللي غتقول لي كيفاش غنجاوبو على هادي. دونك في ان هي اللي كتقول لنا كيفاش غنجاوبو على UN. alors الا كانت في ان en fonction d'une seule suite يعني ما تعطونا V1 égale UN plus 4 V1 égale UN plus 1 sur UN plus 2 يعني en fonction d'une seule suite. كنمشي نديرو هاد الشيما. شنو الشيما؟ premièrement on dit UN en fonction de V1 V1 en fonction de 1 puis on remplace on trouve ce qu'on cherche. et إلا كانت V1 en fonction de deux suites كنمشي نديرو transformation. alors نشوفو التمرين ديالنا الله يرضي عليكم اش طلبوا منا هنايا. طلبوا منا UN en fonction de N. donc UN ni arithmétique ni géométrique يعني حنا هنا في الطريق هذه
داكوغ. إذا باش نجاوبو على هاد السؤال شنو خصنا نمشيو نشوفو هاد في ان، يعني نمشيو نشوفو في ان، نمشيو نقلبو على في ان. فوالا في ان. اش كتلاحظوا هنا في ان اي اكسبريمي اون فونكسيون دو سويت، يعني هاد الشيمه هادي ما خداماش. اش خصنا نديرو ترانسفورماسيون. شوفوا شنو هي الترانسفورماسيون، نشرحوا ترانسفورماسيون. اذا اش كنلاحظوا هنايا كو في ان اون فونكسيون دو سويت، دونك باش نجاوبوا قلنا على هادي حتى نشوفوا في ان كيفاش دايره. on voit que Vn est exprimé en fonction de suite. Alors, خصنا نديرو transformation. شنو هي transformation؟ كنشدو l'expression هادي اللي عطاونا ديال Vn égale U indice n plus 1 moins U indice n. كنمشي نعوضو فيها les éléments. Alors, on remplace ici ces 0. V0 égale c'est U. هنا شحال تولي 1 moins U0. غنعوضو فيها عاوتاني واحد. V1 égale شحال U2 moins U1. On remplace 2 عاوتاني. V2 égale شحال U3 moins U2. Et ainsi de suite, ainsi de suite, ainsi de suite. الإشكال كيبقى عندنا هنا فين غنوقف. واش نوقف في هاد ليكسبرسيون، يعني واش نوقف حد V1 égale U indice n plus 1 moins U indice n، ou bien خاص نرجع، ou bien خاصني نزيد O. داكوغ. دابا هذا الإشكال اللي كيلقاو لي زاليف، واش يوقف ليا هنا يعني يوقف هنا، ولا خاصو يرجع، ولا خاصو يزيد. إذا باش كنعرف سي سامبل، كنمشي نجمع. الوغ كي غنعرفو غنجمع هذا بليس هذا بليس هذا بليس هذا. كنلاحظوا ان الا جمعت هاد السطر مع السطر غتمشي لي هادي مع هادي، هادي مع هادي، هادي مع هادي، هادي مع هادي. الا لاحظتوا مزيان في هاد البلاصه شنو بقى عندي؟ بقات عندي كو يو ان بلس 1 وبقات عندي يو زيرو. كنشوف واش داكشي اللي بغيتو انا مشى ولا باقي عندي. حنا شنو بغينا يو ان. اش بقى عندي هنا يو ان بلس 1، يعني البلاصه اللي وقفت فيها ما خداماش، يعني خص نرجع. علاش خاص نرجع؟ حيت حنا بغينا يو ان وخرجت لي هنا يو ان بلس 1 اللي خرجت لي تابعه. اذا كيفاش كنرجع؟ كنقص واحد من لي زيليمون. بغينا نزيد كنزيد واحد. داكوغ. الوغ غنقص واحد من هنا موان 1 موان 1 اش تولي في ان موان 1 ايكال هنا غتولي موان 1 سي يو ان، هنا موان يو ان موان 1. دونك هادي حنا ما عندنا ما نديرو بها، حيدناها حيت ما خداماش. علاش ما خداماش؟ حيت عطاتني يو ان بلس 1. دونك اش قلنا؟ مشات هادي مع هادي، هادي مع هادي، هادي مع هادي، هادي مع هادي. الوغ شنو غيبقى عندنا هنا؟ هنا غيبقى عندنا في 0 بلس في 1 بلس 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 في ان موان 1 ايكال اش يبقى عندي هنا؟ يبقى عندنا يو ان موان يو 0. نتمنى تكونوا استفدتوا شويه من هاد لابارتي هادي ديال ديالكم، حيت مهمه بزاف كاع. الوغ اش غنمشي نديرو؟ هادي سي اون سوم ديال سويت كيديرها جيومتريك دو ريزون. شحال قلنا لا ريزون ديالها؟ c'est la raison d'IA, c'est 2 sur 3, d'accord? Donc on sait comment on peut calculer la somme des suites géométriques. Donc c'est le premier terme fois 1 moins la raison 2 sur 3, 1 moins la raison d'un 2 sur 3. On a la puissance nombre de termes. Nombre de termes, moi, le dernier élément, moi, le premier élément plus 1. Le dernier élément, c'est n moins 1, moins 0, plus 1, d'accord? Égal un, c'est ce qu'on cherche, moins u0. شحال كيساوي u0 في l'exercice؟ عطاونا u0 في l'exercice شحال كيساوي؟ c'est 1 moins 1, c'est-à-dire que un égal و v0 حتى هي كحسبناها لقيناها كتساوي شحال؟ واحد. دونك جو رومبلاس هنايا تولي شحال؟ 1 moins 2 sur 3 à la puissance plus 1 مع 1 il nous reste n. هنا 3 fois 1 3 moins 2 c'est 1 sur 3. هذا غنديرو l'autre côté تولي plus 1. Donc un égale l'inverse c'est 3 facteur 1 moins 2 sur 3 à la puissance n plus 1. Donc un égale 3 fois 1 3 plus 1 c'est 4 moins 3 fois 2 sur 3 à la puissance n. Et voilà جاوبنا على un en fonction de 1. السؤال اللي موراه هو la limite. La limite lorsque 1 tend vers plus infini de un égale la limite 1 tend vers plus infini de 4 moins 3 fois 2 sur 3 à la puissance n. Alors شنو قلنا في الفيديو السابق؟ قلنا ان هذا غيساوي صفر. علاش؟ لان 2 sur 3 est compris entre moins 1 et 1. Donc la limite ديالو شحال غيساوي s'il vous plaît؟ la limite ديالو toujours 1 tend vers plus infini 2 sur 3 à la puissance n égale à 0. Donc شنو يبقى عندنا؟ يبقى عندنا 4 نديرو هنا كار. داكور. très bien. إذا الله يستر عليكم اللي غنعاود نأكدو عليه مزيان هو كيفاش جاوبنا على هذا السؤال هذا.
كيفاش كنجاوبوا على السؤال. الله يرضيك تبعوا معايا في هذه مزيان. كيفاش كنجاوبوا على هذه؟ كنجاوبوا عليه كنمشي نشوفوا هاد لا سويت برومييرمون كومي الي اسكو سي اون سويت جيومتريك ولا سويت اريثميتيك. فوالا شفنا هادشي الشيمه هادي. قلنا الا كانت اريثميتيك ولا جيومتريك كنطبقوا اش لا بروبريتي. كانت ني اريثميتيك ني جيومتريك كنمشي نشوفوا في ان en fonction de combien de suites en une seule suite. شنو كنديروا الشيما؟ كان دو سويت كندير ترانسفورماسيون. شنو هي ترانسفورماسيون؟ قلنا كنبداو من هاد الكسبه هادي اللي عطاونا كنعوضوا فيها. هاد الكسبه اللي عطاونا هي هادي كنمشي نغومبلاسيو فيها شنو هو 0 1 2 3 4. نغومبلاسيو فيها 0 1 2 3 4. وقلنا البروبليم اللي غتلقى شنو هو فين غنوقف، واش فعلا غنوقف في هاد الكسبه هادي ولا غنطلع قبل ولا من بعد. اذا باش كنعرف كنمشي نجمع هادو كنشوف واش داكشي اللي بغيت انا تحيد ولا بقى. الا بقى ما غنوقف فيها، الا تحيد سواء غنطلع سواء غنهبط. كيفاش كنطلع؟ كنقصوا واحد من هنا واحد من هنا واحد من هنا. كيفاش كنهبط؟ كنزيد واحد نزيد واحد نزيد واحد. لاحظنا حنا داكشي اللي بغينا مشى، لان مشى ليا هادي هذا مشى مع داكشي اللي كاين. دونك هاد لابارتي ما عندنا نديرو بها وخصنا نطلع. وجمعنا هادشي كله وجاوبنا على التمرين. اذا الخلاصه شنو هي؟ الخلاصه الله يستر عليكم ديال التمرين هادي. كنزلنا ليميت هنا هو ليميت ان طون بلس انفيني يو ان. السؤال الرابع. الخلاصه عافاك هنا قلنا لا ناتور جاوبنا عليها. قلنا قبل ما نبداو نشوفوا هذاك الشيء اللي كاين هنا وما كاينش هنا واللي خصو يتحيد. ثاني حاجه قلنا بالنسبه لهذه كنجاوبوا عليها تنشوفوا لا ناتور ديالها. كانت اريثميتيك جيومتريك كنطبقوا لو تيرم جينيرال. كانت ني اريثميتيك ني جيومتريك كنمشي نشوفوا في ان اون فونكسيون دو كومبيان دو سويت. كانت اون فونكسيون اون اون سول سويت كنمشي نديرو الشيما. كانت اون فونكسيون دو سويت كنديرو ترانسفورماسيون، يعني هادي خصنا نبدلوها وغتخرج ان شاء الله هادي. الا نتمنى من الله تعاودوا الفيديو مره جوج ثلاثه باش تصوبوا هادشي كنقول ونتمنى الله يبارك في هادشي كنديرو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.